نكملوا ان شاء الله بالنسبه للكور ديال امبلانطاسيون لي زاتeliers. ابخي من بعد ما شفنا لانتروداكسيون غنبداو لو كور الامبلانطاسيون. دونك جيسبر انه شرحت لكم فينالمون شنو لوبجيكتيف ديال الكور امبلانطاسيون. كومون جو في امبلانتي. غنبداو اول حاجه كي قلنا لوبجيكتيف الاول قبل ما نشوف كومون لا ميثود غنشوفوا لي ديفينيسيون اللي عندنا في الكور. لي ديفينيسيون ما عندناش شي حاجه اللي اكسترا اوردينير، عندنا دي ديفينيسيون ساهلين ماشي شي حاجه صعيبه. دونك نبداو بالكور ديال définition. Disposition des machines. Donc c'est quoi implantation? C'est une disposition يعني كيفاش نحط les machines et des postes de travail conformes à un plan établi en fonction de plusieurs critères. حنا كنا شفنا critères ديال le temps ou critères ديال les intersections. هنا نزيدو flux de matière يعني خصني نتبع واحد لا غام حيت لا غام هي اللي غتعطيني ديك لا سويت. لونكومبرومون اش نقول لونكومبرومون هو شحال تاخذ لا ماشين ليسباس لا ماشين تاخذ وسط لاتولي اكسيتيرا حتى لا ستركتور اكسيتيرا. دونك شوفوا لي نوتاسيون بالنسبه لي تور ترازولوم تي تور ريفولفر تي ار اليزوز ا les machines pour filetage donc FI les fraiseuses R etc. هادو دي زيكزامبل ديال لي سامبول اللي ممكن نستعملو غير هي ماشي ضروري نديرهم. لا لقيتوهم دونك بقاو عاقلين احسن باش حتى لا لقيتوهم راه غتحكموا بهم. بالنسبه لي غام دو فابريكاسيون بيان غام دو زوناج الا كانت اكس مثلا هنايا اش عندي تدوز من تور عادي باراليل ولا كوموند نيميريك راه عندو نفس السامبول. غتمشي لتور ريفولفر ابخي غدوز الفريزوز ابخي غدوز البيرسوز ابخي لا ريكتيفيكاسيون. لا بيس Y غتمشي من اليزوز دوز فريزوز دونك دو اف فوالا دونك دو فريز دونك عندي دو ماشين او بيان على حساب كاين اللي تعتبر ان لو شونجمون ديال ميز اون بوزيسيون سي اون سوفاس اكسيتيرا. ما ندخلوش في هاد لي ديتاي. دونك فريزوز بيرسوز la pièce Z PF PF. Donc هادو ce sont des exemples ديال les gammes de fabrication. مزيان دوزو دابا la suite ديال الكور implantation. Donc pour implanter عندي des exemples d'implantation. ممكن implanter la méthode qui s'appelle implantation en section homogène. شنو هي سيكسيون homogène؟ homogène هي متجانسة، c'est-à-dire que l'atelier هو هذا اللي عندي، l'atelier هو هذا كامل، تناخد لي تور كاملين تنجمعهم في بلاصة، ça c'est une section. هادي تا هي c'est une section homogène فيها لي فريزوز لي بيرسوز في بلاصة، لي تور عاديين في بلاصة، لي تور ريفولفر بوحدهم. يعني باش لا بياس لي بياس اللي غيحتاجو التورناج كاملين تيدوزو هنايا، ابري كاملين تيدوزو هنايا. Donc j'espère que les sections homogènes en section homogène c'est-à-dire l'atelier تنقسمها des sections كل section فيها تدخل مثلا هاد لا زون تلقى مكتوبه الفوق راه ديال التور وكاينين غير لي ماشين ديال التور اكسيتيرا. هنا التنظيم تيبان مزيان غير هو عندو البروبليم شنو هما ولا لاحظتوا عندنا سمينا هادو العقدتو ça s'appelle les intersections de flux. دونك هنا لي زانترسيكسيون عندنا بزاف وكل ما كان انترسيكسيون دو فلو بزاف كاين قلنا لو ريسك داكسيدون. بالنسبه لهاد الثانيه اللي هي لامبلانطاسيون كي سابيل لامبلانطاسيون اون لين دو فابريكاسيون سيتادير ما تنتبعش لا سيكسيون هوموجين يعني كيف الامبلانطاسيون ديال الاتوليي ما تنحددش كل ماشين البلاصه ديالهم وتنجمعهم اون جروب ولا اون سيكسيون. هنا لا تنحط لي ماشين سولون لا غام. هنا سولون نقدروا نكتبوها سولون لا غام ديال la gamme de fabrication de la pièce. Alors les machines sont implantées de telle sorte que la matière passe toujours dans le même sens sans retour en arrière. Donc مثلا la pièce L1 ou la ligne L1 les pièces réduisent tour revolver fraiseuse perceuse rectification ولا حتاجين traitement thermique نديرو شي فور هنايا وندوزو pièce finie. Donc l'entrée sortie. Donc هنا c'est E l'entrée هنا c'est S. voilà هادي تتبان حتى هي مزيانه
غير هو الا كانت عندي ان شونجمون دو غام ديال اون بيس ولا شي حاجه خصني ضروري نبدل. ثاني حاجه تلاحظوا ان هاد سولون اون لين دو فابريكاسيون ما فيهاش لي زانترسيكسيون، با دانترسيكسيون. لاحظتوا ما كاينش لي زانترسيكسيون. باغ كونط اون سيكسيون هوموجين فيها لي زانترسيكسيون. هادو لي زيكزامبل ديال اون امبلانتاسيون اون لين دو فابريكاسيون. Alors, qu'un troisième type d'implantation qui s'appelle implantation en cellule de fabrication. C'est-à-dire, au lieu de changer des sections homogènes, on met des sections ou bien des sous-ateliers ou l'atelier. مثلا هذا هو l'atelier الكبير هو هذا. غنلقى فيه واحد لابارتي صغيرة اللي تتصايب لي واحد ليكزامبل ديال لي بياس. يعني بحال ما غنجمعش لي تور بوحدهم ولا غنجمع التور حداها بيرسوز. مثلا توجور حنا تنعرفوا ان التور مع البيرسوز مع الفريزوس تيكونوا اكثريا في لاكام، دونك تنجمعهم. عندي مثلا هنا اليزوز مع بيرسوز تنجمعهم. هادو سون دي جروب ما نسميهمش سيكسيون هوموجين، حيت كنا كانوا هوموجين غيكونوا نفس لي ماشين مي غيكونوا اون سيلول دو فابريكاسيون. هادي غنسميها cellule, voilà, cellule, donc deux L, un, ou هذه cellule 2. Voilà, donc هادو c'est trois types ديال les implantations. قلنا implantation en section homogène, تبعها en ligne de fabrication, هذه en cellule de fabrication. هادو هما les trois أول مو جداد عليكم هما لي types d'implantation. Alors comment implanter؟ كاين واحد la méthode qui s'appelle la méthode de Shannon. La méthode de Shannon غنعرفوا شنو هو Shannon. Shannon هي جايه من chemin اللي emprunté اللي تدوز منه la pièce entre deux postes de travail. Bien sûr là كانت غدوز entre deux postes de travail c'est parce que في la phase de ولا la gamme عندها هذوك les postes. Donc en suivant هذيك la gamme la pièce غدوز من deux postes. ممكن هاد الشينو ماشي مثلا نعطيكم ليكزامبل لا بيس غدوز من تور البيرسوز مثلا. هادي سي اون ليزون سا سي شينو هي سي اون ليزون انتر دو بوست. ممكن يكون في هاد لو سونس ممكن يكون في لو سونس انفيرس. دونك سي كوا شينو سي اون ليزون entre deux postes tout simplement. L'eau de fabrication. شنو هي l'eau de fabrication؟ l'eau هي quantité. بقاو ديما عاقلين على quantité de pièces ولا d'articles. نقولوا article هي pièce ولا produit. nombre ou bien quantité d'articles اللي غيدوز مثلا من poste لposte. l'eau de transfert. Alors l'eau de fabrication pardon هو اللي غيتصايب و l'eau de transfert هو l'eau اللي غيدوز من poste à un autre. مثلا عندي بوست تورناج بيرساج غدوز مثلا 30 بياسة 30 بياس. هذه غنسميها لو دو ترانسفير. سي ان لو دو ترانسفير. نو هو ان بوين اللي فيه لانترسيكسيون ديال نعطيكم ليكزامبل. عندك بوست تورناج مثلا عندو شينون ليزون مع بيرسوز وعندو شينون مع عندو شينون مثلا مع فريزوز. هذا سي ان نو. علاش؟ باسكو عندو اون انترسيكسيون ديال دو شينون مع بيرساج ولا بيرسوز و شينون مع فريزوز. دونك ان nœud هو عقدة c'est-à-dire faire intersection ديال دي لين etc. gamme de fabrication دي سهلة. gamme de fabrication هي l'ensemble ديال لي زيتاب اللي غتبع لا بيس من مثلا من كونترول دو بروت tournage فريزاج بيرساج لا كانت عندي ريكتيفيكاسيون و فينالمون كونترول فينال. هادو لي مو ساهلين ما كاينش شي حاجه جديده. كاينه شينو هي الليزون انتر دو بوست
وكاين عندنا لود دو فابريكاسيون اللي غيتصايب ولود دو ترانسفير اللي غندير ترانسفير اونتر دو بوست. الوغ نجيو هنايا وغنقراو لا ديمارش. بالنسبه لا ديمارش غنقراها رابيدمون، ما نبقاش فيها. علاش؟ لان لا ديمارش غتبان لكم في ليكزارسيس. بالنسبه لا ديمارش لي دوني، اول حاجه خصني نجمع لي دوني على لا بياس. باش لي بياس اللي عندي، مثلا عندي اتولي تتصايب 4 لي تيب ديال لي بياس. تتصايب مثلا لي بياس سيلندريك، تتصايب شي بياس ديال الموتور، شي بياس ديال جو سي با بياس ديال الفيران، ولا اي بياس اللي عندي كو سوا بريزماتيك سيلندريك ولا اي تيب. تنحط لي بياس اللي عندي اللي تنصايب وتندير انفونتير. شنو هي انفونتير؟ هو تيليست لا ليست، تندير ليست ديال ليست باردون ديال لي بوست اللي عندي. مثلا عندي لا بياس الاولى غتحتاج ليا تور وفريزوز، غتحط تور فريزوز وحده، غتحتاج ليا بيرسوز وريكتيفيوز وفريزوز نحط. ابخي عندي لا غام ديال كل بياسه اللي غدوز منها اللي غدوز من يعني لا غام هي قلنا المراحل اللي غدوز منها لا بياس باش تصايب فينالمون. وتنشوف لو نومبر دو لو دو ترانسفير، حيت اللو دو فابريكاسيون ولا غيتصايب مثلا غنصايب 1000 بياسه، راه ممكن انا 1000 بياسه ما نصايبهاش ديريكتومون. غنشرح لكم الفرق، لان اللو دو ترانسفير غنشرح لكم فوالا. دونك غنكتب هنايا مثلا عندي 1000 بياسه وما بين تور تتصايب ليا غير 5 مثلا تنصايب 500 بياسه. غنصايب 500 بياسه، غندير لها ترانسفير فيغ بيرسوز. دونك شحال غندير لو؟ ما غنديرش ب 1000، غندير مثلا باليت، ندير باليت وندير فيها 500 بياسه وغنحطها ونصيفطها للبيرسوز. اش غيبقى لي 500. يعني اللو دو فابريكاسيون عندي 1000 ولو دو ترانسفير تنصايب ب 500 ولا ب 600 ولا ب 300 على حسب لا كاباسيتي ديال لا ماشين. فوالا. دونك المهم جيسبر كو سي كومبري. سينون لازم نحط غندير واحد اللايف ابري باش نشرحو لك كيفاش مكتبناش نعاودو نديتايو ان شاء الله. دونك نكملو. عندنا لو دو ترانسفير، بلان داتولي بيان سور، بلان اللي غنامبلونتي فيه خص يكون عندي بلان يعني لاركتيكتور ديالو، لا ستركتور، ديمونسيون. من بعد تنشوف البوزوان، تنصايب واحد لا ماتريس. غنقول لكم لا ماتريس كيفاش نعمروها. تنديرو لي شينون، تنكلاسيو لوردر لامبورطونس دو ترافاي ديال لي بوست دو ترافاي اللي عندو ان بلو غران نومبر دو شينون. ومن بعد تنتراسي اون امبلونطاسيون تيوريك، وابخي تنقادها تنبقى ناميليوريها وتنادابتيها سولون لي بوزوان اللي عندي ريال. فينالمون تنبروبوزيو اون امبلونطاسيون براتيك. معليش دونك هاد لي زيتاب ما تعاودوش تفهموهم اكثر. فين نديرو ليكزامبل غتعاودو ترجعو تقراو غتفهموهم اكثر. غندوزو ديريكتومون ليكزامبل باش تفهمو مزيان هاد الشيء اللي تنهضروا عليه. الوغ نكملو ان شاء الله. نبداو بالاكزرسيس الاول اللي قلنا اللي هو ديال امبلونطاسيون. غنقراو لي دوني حيت قلنا عقلتو ليطاب الاولى اللي ذكرتو معايا شناهي هي. خصنا نديرو لانفونتير ديال لي دوني، شنو هما لي بياس اللي غنصايبو ولا غام اللي غدوز منهم كل بياس، وشنا هو لو اللي عندنا، او بيان لو نومبر ديال لانديس دو سيركولاسيون. الوغ شنقصدو بلانديس دو سيركولاسيون هو شحال من مره غندوز ما بين البوست والبوست باش نصايب لا بياس بي 1. مثلا بي 1 شنو هما لا فاز اللي غدوز منها؟ لا فاز 10. دونك كنحتاجو سو لو بوست ا. لا فاز 20 غدوز للبوست تي. دونك من بعد عندنا دونك لا فاز ا دوز للتي، من تي غدوز للبي، من بي غدوز للبي. هادو سو سون دي شينون. اش قلنا شينون هي ليزون اللي ممكن تكون في السونس ممكن تكون في السونس الاخر. سي كلير؟ ما عنداش لا فاز 50 ما عنداش 60. دونك نقراو هنايا لا فامي دي بيس فابريكي بار سيتيلو est composée de 5 pièces. Donc عندنا P1, P2, P3, P4, P5. Le tableau suivant résume les gammes de fabrication de ces pièces dont les indices de circulation de chaque pièce sont P1 25. دونك تنجي هنايا وتنكتب
25. اش معني 25؟ اش معني 25؟ هنا دونك سبون مزيان. دونك فوالا اش معني 25؟ c'est-à-dire nombre de fois bien nombre de déplacements. Alors l'indice de circulation c'est voilà c'est le nombre de déplacements. يعني من A D غندير 25 déplacements، من D ل B 25 déplacements، من B ل E 25. هذا circulation من poste لposte. نجيو هنايا P2. لا بيس P2 غتحتاج لا فاز 10 غدوز من البوست ل F ل B فوالا، ومن B ل D، ومن D ل A، من A ل G، ومن G ل B. لاحظتوا هي B عاودات اون اوتر فوا. شحال نومبر انديس دو سيركيلاسيون ديالها؟ دونك الواحد متهداش على التوتال، غير الواحد ما بين البوست والبوست غدير 90 ديبلاسمون. P3 F B B D شحال P3 15 ديبلاسمون ها. وما بين AC و CB ال P4 غدير 24 ديبلاسمون. ستيلو مختامش ولكن كومونتي على 20 سنة مشكل. P5 عندنا 90 فوالا. j'ai fait une erreur هنا P2 شحال 43 باردون. Donc commenter P2 43. Voilà, donc commenter on est là. Donc pour résumer, عندنا P1 nombre de déplacements بين A و D غدير 25، D و B 25، B و E 25، P2 etc. هاد الطابلو تنديرو فيه لي دوني ديال لا بيس مع لا غام و لانديس دو سيركولاسيون ما بين بوست و البوست. من بعد غنمشيو نديرو لا ماتريس. الوغ لا ماتريس دونك من بعد الطابلو ديال لا غام تندير لا ماتريس. بالنسبه لا ماتريس شنو عندي؟ لا ماتريس ممكن ماشي ضروري تعطيوها بهذا الشكل، كاين بزاف الاشكال، غير حنا غنخدمو بواحد هذا الشكل وغنخدمو بشكل اخر ولا نفس البرانسيب، ما كاينش شي حاجه اخرى. خص يبقى عندي لو طابلو خصو يبقى مع حدايا فوالا، يبقى تيبان ليا باش نخدم بيه. الوغ شوف معايا غنبدا ب A. الوغ عندي A و B، ما بين A و B واش عندي شي انديس او بيان شي شينون، دونك تنقلب على لي شينون ما بين A و B. تنشوف هنايا عندي A D D B B E، دونك ما عنديش هنا F B B D D A A G ما كايناش، F B ما كايناش، A C C B ما كايناش، ولكن كاين هنايا فوالا. دونك انا ندير لكم لي شينون كاملين اللي كاينين فوالا لي شينون. دونك كاينه A B، A B كاينه مره وحده، كنا كان جوج مرات خصني نعرف هنا شحال. دونك غندير لي بوين، دونك عندي نقدر ماركي، دونك هنا غنماركي بوين واحد، دونك غندير علامه مثلا كاينه كاينه مره واحده سي بون. غنجي هنايا ما بين A و C حتى نكمل A عاد نشوف. دونك ما بين A و C A D اكسيتيرا ما كايناش، دونك فين عندي A؟ عندي A G دونك فوالا عندي A C فوالا، عندي A C عندي مره واحده فوالا هي هادي سي بون. دونك عندي A C زيد اش عندي عاوتاني A و D. شوف واش عندي A D. A D كاينه بزاف، كاينه ها واحد A D عاوتاني ها جوج ها ثلاثه، دونك واحد ها جوج ها ثلاثه
ممكن حتى الداء صحيحه، المهم حنا ا دي ولا الداء راه قلنا نفس لو سونس ما تيهمش. دونك عندي ثلاثه العلامات غندير مثلا ثلاثه العلامات هادو، غير هادي ممكن ما 19 غير زعما بغيون، من بعد غنعمرها. من بعد عندي ا دي درناها. الوغ من بعد او الوغ او ما كايناش هنايا، كاينه اجي ما كاين. فوالا او ا سي ا بي. دونك او ما كايناش، كنخليها خاويه. اف حتى هي ما كايناش. وغنشوف غتبقى ليا اجي كاينه اجي بانت ليا توتالوغ. فوالا هي هادي اجي كاينه هنايا، كاينه مره وحده. دونك تمام. دونك نفس الشيء غديرو، غتلقاو ان كاينه ليزو هنا وحده، كاينين جوج هنايا، كاينه وحده هنايا. ابري كاينه ما بين الوغ ما بين دي اي بي. دي غنشوف شحال عندي. دونك عندي بي سي، دونك بي دي عندي واحد، عندي جوج، بي دي ثلاثة بي دي. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. دونك بي دي عندي ثلاثة. وما بين بي سي الوغ بي سي عندي وحدة كاينة هنايا. فوالا وعندي الثانية كاينة هنا. دونك عندي جوج. غنشوفو ما بين دي و سي. الوغ ما بين دي و سي عندي وحدة هنايا. دونك ما كايناش هنايا دي سي، ما كايناش هنايا، ما كايناش. دونك كاينه هنايا وحدة. اي سي بون. هادو هما لي شينون لي كاينين، او بيان لا ماتريس دو فلو. ماركي انترسيكسيون تقدروا ديروا بوين، تقدروا ديروا علامه اللي بغيتو. دونك هادي عمرت فيها العدد ديال لي شينون لي كاينين ما بين بوست و بوست. من بعد اش غندير؟ كل شينون عندي معاه دونك ما بين شينون عندي العدد ديال لانديس دو سيركولاسيون. مثلا هنايا ما بين ا و بي. الوغ ما بين ا و بي فين كاينه ا و بي؟ هي هادي كاينه في لابلي 5. شحال لانديس؟ عندي 90. دونك هنايا غنكتب 90. ما بين سي و ا، ما بين سي و ا غتلقاو عندي 24 كاين هنايا. هاي ولكن الا كان عندي مثلا فيهم ثلاثة، هذه الا جيت نحسب شحال غنحسب هنايا؟ عندي ثلاثة ما بين ا و دي. نشوف مثلا ما بين ا و دي، نعطيكم اكزامبل واحد وانتم غتفهموا لي زوط اكزامبل. عندي شينون ا دي، سي بون. الوغ ما بين ا و دي عندي الاول ا و دي، ها هو كاين هنايا ديال بي 1. كاين ديال بي 1 هذا شحال فيه؟ 25. دونك تندير 25 زائد زيد قلنا 3 ا دي 25 زائد 43 زائد 15. غتلقاو توتال. دونك الا جمعتوهم كاملين 43 زائد 15 شحال غتجي 58 ياك. 58 زائد 25 غتجي 83. دونك التوتال غتجيكم 83 هي اللي غتحطو هنايا. دونك الا كان فيهم جوج تنحسب لي زانديس اللي عندي. دونك فينالمون الا جينا هنايا لا ماتريس الثانيه اللي غنعمرو، اش غتلقاو فيها؟ غتلقاو فيها هادشي اللي حسبنا توتالور. ولا هادشي اللي هضرنا عليه دابا تعمرو. من بعد غنعمر هنايا. دونك اش دير؟ هنا غتلقاو 43 دير لو بوست. هنا بيان سور جا نخليو لي هنا نقسمو على جوج هادو. سي بون. دونك هنا كاين لي بوست. عندنا البوست جي، بوست اف،
poste E, poste B, A, B et C. الوغ بالنسبه ل A غنلقاو 43 هنا، غنلقاو شينا التوتال اللي حسبنا دابا 83، غنلقاو 24 24 وهنايا عندنا غتلقاو 90. غتجيو هنايا تلقاو عاوتاني عندنا 43 هنايا، غتلقاو 58 هنايا، 25 وغتلقاو 83، غتلقاو 114 هنايا صافا، وهنايا غتلقاو 90. فوالا دونك غتلاحظوا ان شينا التوتال اللي ما بين بي و سي هو اللي عنده اكبر التوتال ديال لي فلو. دونك لانديس دو فلو ما بين بي و سي 114 كاين